اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم، وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصر المسلمين المظلومين في كل مكان، اللهم انصرهم في الهند وكشمير، اللهم انصرهم في فلسطين وفي الشام، اللهم انصرهم في كل مكان ظلموا فيه يا رب العالمين. اللهم كن لهم ناصرا ومؤيدا ومعينا، واجعل لهم من لدنك وليا، واجعل لهم من لدنك نصيرا. اللهم ثبت أقدامهم وسدد سهامهم واربط على قلوبهم واجمع كلمتهم على الهدى. اللهم اجعل عملهم في رضاك، وخذ بنواصيهم للبر والتقوى، ووفقهم لما تحب وترضاه بفضلك يا رب العالمين. اللهم نجي إخواننا المسجونين المظلومين في كل مكان، وات بهم آمنين سالمين غانمين عاجلا غير آجل يا رب العالمين. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم، وأنزل بهم باسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم من أرادنا وبلادنا وقادتنا وأمراءنا سوءا فأشغله بنفسه. اللهم من أرادنا وبلادنا وبلاد المسلمين سوءا فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره. اللهم اجعل تدبيره عليه يا رب العالمين. اللهم اجعل تدبيره تدميرا عليه يا إله العالمين. اللهم شلل أركانهم ودمر ديارهم ومزق جمعهم وخرب بنيانهم، وأنزل بهم بأسك وعذابك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أحصهم عددا وقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا، إنك أنت اللطيف الخبير. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم ارحم ضعفنا واجبر كسرنا وتول أمرنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم أعزنا ولا تذلنا. اللهم أكرمنا ولا تهنا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم أعطنا ولا تحرمنا. اللهم أرضنا وارض عنا بفضلك يا رب العالمين. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثارنا على من ظلمنا. اللهم اجعل ثارنا على من ظلمنا. اللهم اجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا،
اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم لا تجعل النار مصيرنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم أحينا حياة المجاهدين. اللهم ارفع علم الجهاد ونج به العباد والبلاد. اللهم أحينا حياة المجاهدين وأمتنا ميتة الشهداء والسعداء. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك بفضلك يا إله العالمين. وصلى الله وسلم.